فرعون بدأ بالذرة، مقياس الذرة اللي هتيجي من النار اللي هتفرفر فرعون. يليه رقم 2، أصله ترتيب أبجدي، ده مثلث كوني عظيم تقيس عليه مقياس ما لا مقياس له. كل سنة طيب من الحاج، ربنا يبارك لك فيه، اتقي ربك في هذا المقياس. ترى مثلث ما لا عين رأت تحت هنا ولا أذن سمعت قبل ما تطلع فوق ولا خطر على قلب بشر، اللي يشكل لك البصيرة اللي ترى بيها ما نقول. فرعون فاء. يليه هارون، هامان القوة والبوض، وهارون الكلم. يبقى هنا شفنا ابن لي صرح يا هامان، رأينا صرح هامان، ورأينا في نفس الوقت صرح هارون، صرح الكلم المؤدي إلى معارج لا يراها إلا أهل اللب والقلب المبصر أي المنيب. يبقى يليه هاء، الهاء باور مكرر. أول هلال فيها تدينا الشمس، الهلال الداخلي يدينا القمر. الشمس والقمر هاء ها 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 دائبتين. حتى تعي مرورا ها ما دينه، ها حاجة جميلة، حاجة عظيمة. هذا هو ديني، أعطاني إياه ملك وملك، ويشكل لي مقياس ذرة أجتهد فيها وأصلحها حتى أرى مجرات كونية لي مضيئة عند الله يعملها لي، وأنا هنا أعمل له، لأنه نور على نور وخالق الأنوار، وأنا هنا جلة على جلة، سوءة في سوءة، سوءة في سوءات، جمع سوءة جاية تتوب وترجع تاني تتوب صح، وإلا ستكون آية لمن سبقونا بالإيمان اللي بيرونا الآن مع الله بشكل تلفاز، واللاحقين اللي هيجي يقرأ ما جناه تاريخنا وجغرافيتنا اللي احنا قاعدين نتعطر في جلاليبنا. لأننا بلا مقياس. أنا حزين علشان إخواتي في الله، المسلم واليهودي والمسيحي أهل الدين الحق والكافر اللي لا يعي عن الديانات شيء، ونقعد نسخن له. بدل ما نسخن له علم ونهديه إلى الصراط المستقيم، هنجني قد كده 11 مرة، لأنها مقاييس. السوءة بسيئة والحسنة ب10. عندما تجتهد ما عادش في 10، بقى بتبدأ من 11. عشان طيب، عشان نعرف المعارك. كتاب مرقوم لا يشهده إلا المقربون، اللي يعوا إن اللي بينه وبينه أقرب من طرفة عين، أقرب من أي شيء توصلت إليه، لأنه وجد لنا التوصل من خلال الإعجاز العلمي. ودي عظمة الآية في القرآن الكريم، بقانون مثلث في نعش إبليس وجد لنا قسطاس مبين ومعلوم. هذا الظل عندما تكوننا منه تكوننا جسد داخل لواقح رياح، وهو في ذاته يعمل بلواقح رياح، تحمل لواقح رياح، يرتقي لواقح رياح، وهذا ما يسمى بالدائبين، أي الدوام القائم على الترتق المؤدي إلى إعجاز الآية. يأتيك بما هو أعظم شيء وأقوى شيء من أوهن الأشياء دي. عندما تتكتل اكتملت العجينة، لها تشكيل رباني وجدوه في لواقح رياح، داخل لواقح رياح من لديه القدرة أن يخترق
لواقح رياح داخل لواقح رياح، ويضع فيها منظومة كونية. عندما تتدبر في لواقح رياح ترى في كل لقحة بجمع لواقح آية عظيمة تحمل مثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. من لديه العلم اللي يخترق هذا المجال وينحت هذه المنظومة الكونية اللي تشكل لنا عظمة وإعجاز الآية وهن في وهن من وهن لوهن مجسد حي يرزق. ولا يعي عن هذا المعراج شيء، وإلا كان علم الإسراء والمعراج أن تصالحت الديانات المسلمة واليهودية والمسيحية وتبحث عن الفئة الكافرة تهديها إلى ما يسمى الصراط المستقيم اللي بنشرح فيه ويشكل لنا المثلث بشكل ظل ذي ثلاث شعب. هرقل المنتصب بدأ بزوجين الرتق زائد ذرة النار، أنجبت من باطنه أعظم ما يسمى نواة العشار اللي تجسد منها آدم عندما تكاملت واكتملت، لأنه الكامل من قبل الكامل ومصر على انه يبقى ناقص واحد ويفضل 99. ايه ده عليين؟ ما عندكش كتاب مرقوم ترتقي من خلاله عليون ان لم ترى ان هذا الكتاب ما قريتش فين عليون في الكتاب اللي طواه لك طي السجل للصحف بشكل قرآن جمع لكل الديانات. ما انا مصاب بهستيريا، واحد يقول لك مش عارف ايه القرآن على كيف على هواه، والتاني ده مسؤولية حزجنية، والتالت يقول لك ده حاطط حضور في ارقام، اصل ده ساحر، ده انا هسحلك وهلسعك قبل ما اسحلك، لان ان لم يكن لك العلم سحر مبين يبقى انت من الضالين العامين اللي هتحشر اعمى مع سبك الاصرار والترصد، لان لم يكن لك المثلث مقياس. وان لم يكن له المثلث مقياس فبشره بالدرك الاسفل في النار. ولك مني مثلث سريع علم ينتفع به الناس، صدقة جارية، ولد صالح. يبقى علمنا من خلال ما ذكرناه من علم الكيفية أي الفتق، والظل اللي انتصب بشكل ذات ثلاث شعب ويعمل بالديبوبة لأنه قضاء الناس والحجارة والناس تعني الدواب ودب يا معلم. عرفت فين المشرقين والمغربين واليوم اللي هو بمقدار 1000 عام مما نعد مدار النجم، وكيفية العرق القائم على نسبة الجهل المضجع، وألمينا بما يسمى طلوع الشمس من مغربها ونقف كده ونقول عرفنا ازاي مشرقها عندما تأتي بالسلامة ترى مشارق والعرجون القديم إن لم يكن لك عرجون تعرج عليه عرج عليه من سبقوك بالإيمان، ولذلك سمي كالعرجون القديم عندما تقرأ التاريخ وما يسمى قبل الميلاد قبل الميلاد تريار سابع قبل الميلاد يا جدع. فالمثلث الأولي اللي شكل لنا مقياس وتجول عبر المثلث الكوني حتى نريك ما في أدراج الرياح من مثلثات كونية في الغرس إبراهيم هاجر
نقوم نجمع المثلث الأخير هامان الباور والقوة، وكلاهما في الهامان أي الدائب، وأكم سبقك بقانون تأتنا فرادى ووفود. بنرى الهجرة هنا، يبقى كلاهما فاني ولن يبقى إلا العمل. يبقى عرفنا فرق الذرة الأولى اللي جاية من نواة إبليس اللي يشكل إبليس المجسم بشكل فرعون، العنصر منه هذا مثلث النار لما تجسم حتى نراه في الأفق المبين من خلال هذا القرآن إن لم نعي هذا القرآن. ففرق جاءت ذرة النار، هيجي بقى هيتشكل هذا المثلث من فرعون الذرة الأولى الهي تدي الباور المقرر الشمس والقمر بحسبان، يليهم رقم 3 القاف انتصب الزوجين، لأنه رقم 3 يحمل في ذاته زوجين العلم والمال، ويكمن على حسبة هذين الزوجين حتى نرى داخل هذا المثلث كيفية الرباعي بداخله فرعون وهامان. وهامان يليه هارون الكلم اللي عنده الباور المقرر اللي في الدنيا والآخرة، الشمس والقمر مقياس حتى تعي المشرقين الدنيا والآخرة، وتحسب بمقياس الذرة أول ما بتشرق من بطن الحجة ده مشرق، أشرق، بعد ما بتمشي ده المغرب، خلاص هتطلع شمسك الجديدة لأنك سترتدي حلي من نور، لأنك كنت تحلب بعد ذلك بعد ذلك ومن نور، من ماء ونور، زوجين من ماء مادة مترتقة دائبة، ومن نور خلاص لا تعب ولا نصب حتى ترى البهايم اللي جاء من بعدك بقانون البغلة أي البغال، حتى نعي أن هذا هو الحيوان لأنه السوءة ونفخ في نفسه ونسب لنفسه العلم ونسب لنفسه حاجات كتير قوي لا يستحق عنها شيء سبحان من أنطقوا إياها حتى تكون عليه حجة. عندما ترى أكاديمية حلزونية بكالونية فكالونية مصطلحات يهب لها البدن وتقشعر لها الجوارح ولا يعني العلم شيء وما انتصبش واحد نواة عشار، تقول له في تكامل نواة المنظومة الرقمية هو ده مش مصطلح مفهوم، ايه عنه يقول لك بتسأله نحى بقانون حمار من وادي بني حمير ماركة حمراوي أرفص ويجي. فهنا الفاء الذرة هتنشطر هذه الذرة إلى 3 أجزاء شكلت نواة الفاء، العنصر شكل الباور المقرر هامان ويعني القوة، ويليهم رقم 3 يبقى ده زوجين، ورقم 3 مثلثهم يمتلك المال والعلم، يبقى ده مثلث ثلاثي يقتني مثلث رباعي حتى تعي مشرقها ومغربها وميمنها وميسرها أخاك المسيحي، ومن أسفل وإلى أعلى أخاك اليهودي وكنتم أزواجا 3 بتاع الظل ذي 3 شعب اللي أنجب هذه الحصيلة والفصيلة والفسيلة اللي بنشرح فيها من أول الذرة أي النواة حتى تبقى فسيلة وحسيلة ووسيلة، تسمى أبي فوق الشجرة. ما أنت ما تعرفش أنت بتتفرج على إيه، عدت 99 قبلة ولكن لا تعلم ما معناه، قاعد تاخد بالك من حتت قوي حاجة جامدة، أيوة 9 يا أخي قال لك أبوه فوق الشجرة، يا أخي فوق بقاله كام ألف سنة قايل لك أبي فوق الشجرة، ما بصتش إلا قلة الأدب وما خدتش بالك من 99 اللي أنت عدتهم عليه، إن دول اللي باين له وطالع يورث وعارف بيورث إيه وبيوصيك وانت سايق الله. وتذكر كده قارئة الفنجان صدقها ما بتصدقهاش ليه؟ ما عندكش علم تفقه به ما يقال. قلت له في حياتك يا ولد امرأته،
ويجي يقول لك يوضح لك من حاول فق ضفائرها اللي هي الظل العمد الممدد. مفقود. وفي النهاية بيصارع خيط دخان. ما تفهم، شرح لك حركة كونية في أغنية. عملاق الفن العندليب، البذرة اللي قاعدة دلوقتي تشهد له بالإيمان اللي كان يراه آنذاك ويراه أهل العلم من بجواره وحوله، حتى يتعلموا 99 قبلة، وطالع خلاص عرف منين يودع على فين. وادالك قارئة الفنجان حتى تعي أنها الدنيا تشكل خيط دخان، من تمسك بها مفقود مفقود. يا حلب السام، ما حصلك سمعت وما سمعتش.